انيس، ما قلتلنيش مع شكون تحب تطيح الترجي؟ والله ماذا بيا المرودي باش نديبلاسي نمشي للجزائر، déjà ركح في passeport امور هاني normalement. ثانية الاهلي، سان داونز خليها لقدام شوي، كان الاهلي خنفضوا امورنا معاها من تو. الاهلي حتى في القرعة باش يجبدوهم يطلعوا الوال عادي. الاهلي normal ترشح الثاني بعد تهزها وعادي جدا، الناس الكل تخرج راضيه، يعني مش جديد. الهلال bon هما الاهلي ماذا بيا تلعب كرة الهلال خاطر عندها ثار. الاهلي تو بعدنا من خويا حاجتي سان داونز، ربي يوجهك خير. خويا حاجتي بالمولودي، خويا نحب نمشي نديبلاسي مرة في حياتي. بيراميدز هي بيراميدز ماذا بيا تلعب مع الجيش الملكي، خليه يمشي ديربي عربي هكا على القليل. ماذا بيا الجيش الملكي، يلا الجيش الملكي. باهي باهي، ديربي مصري مغربي، ماميلودي سان داونز. يا ربي يا ربي حطهم جنوب افارقه في بعضهم. ترجي لا مش خايف من سان داونز، لو نحب المولوديه خويا خلينا نديبلاسو للجزائر. يا ربي يا ربي تيح مع اورلاندو بيراتس، ترجي لا يا ربي. باع وروح، لا تنتظر العسل من الفرززو. نعم نديبلاسي جنوب افريقيا. والله ما حبيتش مع سان داونز، مش خوف من سان داونز والله لا، ما حبيت المولوديه باش الجمهور يديبلاسي ويعمل show ويعمل festival كالعادة معناها. اما ليه بالرسمي تو سان داونز الحاجة الباهيه في الطرح هذا عرفت كاردوزو باش يلعب contre الجمعية اللي هو بناه. عندنا تاريخ مع سان داونز صح، نعرف كيفاش نربحوها. معناها تو مشت اورلاندو بيراتس تلعب هي والمولوديه، معناها حسب القرعة الترجي اذا كان تربح باش تلعب contre الرابح ما بين الاهلي والهلال السوداني.